البنت طارت من ايدينا. ايه عالشوارع. راح جيب جاكيتي وارجع. بابا، لمين هالدفتر؟ إلك؟ لا ما إلي، لقيته هون، يمكن يكون لحدا من العساكر. مريم خلينا نمشي. بابا بابا استنى شوي، الدكتور قال لازم ترتاح يومين منشان صحتك بابا. ليش صحتي بتهمك؟ أنا حبيتك من أول نظرة، إذا حبيتيني اكتبي لي الرد، رح أرجع بعد فترة. أمين. إن شاء الله أكون عجبتها لهالصبية. يا بنت، يا بنت، وقفي يا بنت. الله يخليكي قولي لي شو اسمك. أنا اسمي أمين. خدي، مستني ردك. شرفت يا أستاذ، والله أنتم بدكم تموتوني. وين كنت غاطط؟ أمي لا تواخذيني، رحت لبعيد كتير، دورت على محل ارمي المسدس. ايه حاجة بقى. اختي موافقة، قرت رسالتك وعجبتها كتير. شو القصة؟ اسم اختي حوا. حوا، اهلا وسهلا يا بنتي. اهلين. ما سمعتها، اختي حوا خرسة. خرسة؟ انا فكرت. اختي حوا نظيفة ومرتبة كتير، بتحب شغل البيت، بتحب الطبخ وبتحب الغسيل، وما بتتعب ابدا، وما بتشتكي من اي شيء. ما شاء الله، ومين علمها شغل البيت؟ امي هي علمتها كل شيء. صار لازم نرجع. لحظة بابا، أنا حبيتها للبنت. دغري نسيت شو كنت تحكي؟ ما كنت تقول إنه الحب جريمة؟ بلكي أخوها كان بيفكر مثلك. معقول واحد مثلك قتل أخته لأنها حبت يقوم يوقع بنفس الغلط؟ ما بدي أعذبك يا بنتي، خلينا نعطيه فرصة، وإذا ضل بحبك وقتها بيجي وبخطبك من أبوكي. يلا أختي خلينا نمشي. رح أرجع، رح أرجع. تشربي قهوة؟ يسلموا ايديكي. صحة. امي كانت عطول تحب تقعد بهالمطرح. بتذكر. ايه، وشو رح تساوي هلأ؟ ولا شي، رح استنى هديك اللحظة. ما بتوقع تطول. وشو هاللحظة اللي ما رح تطول؟ ما رح يضلوا صابرين، أنا خربت كل شي. إيه لا، هالحكي مو صحيح. بلا، لولا الشي اللي عملته فينا هي الواطية كنت أنا هلا عروس من 4 أيام، وانتي يا جدبة كنتي رح تصيري مرته لكاظم من أسبوعين. ماجدة. بابا دقوا قتله لأبوه وهلا جاي يشكي لك ويبكي لك. اسكتي بقى اسكتي. يي اوف. خير يا كاظم؟ اليوم أبوك قتله لبابا. والله شكل زواجتنا ما راح تزبط أبدا يا رانيا. كاظم ليك اسمعني منيح. أنا بفهم عليك بلا ما تحكي. إذا ما بدك تسمعني خلص بسكت. آسف خلص، والله كنت عم أمزح معك يا روحي. خلص كاظم لا عاد تيجي لهون. ليش؟ شو صار لك؟ شوف وضعنا. والله أنا شايفة إنه هيك أحسن لإلنا نحن الاثنين. طيب أنا بشو غلطت يا رانيا؟ أنت ما غلطت، بس نحن كل يوم عم نلتقي هون مثل أولاد صغار. خلص كاظم، أنا بشوف إنه لازم نفسخ الخطبة. عبد الله وقف. عبد الله جرحك لساته جديد ما شفي منيح. عبد الله وقف. عبد الله. خير شو في يا مريم؟ عم فكر انه يلا احكي بشو عم تفكري؟ لو نرجع لبيتنا بالضيعة. ليش؟ لحتى يقلعونا منه؟ بلكي منى رجعت عليه، بلكي عم تستنانا هونيك. ها عبد الله خلينا نرجع. معقول هالحكي يا مريم؟ قولي لي كيف بدها ترجع؟ ما بعرف، بلكي رجعت. في حدا بيرجع على مكان بده يموت فيه؟ جاوبيني، لك معقول تفكري بهالطريقة؟ Yollara düşmüş sevdalar dilsiz, Hazar.